أما التهنئة بالأعياد فهذه حرام بلا شك، وربما لا يسلم الإنسان من الكفر، لأن تهنئتهم بأعياد الكفر رضا بها، والرضا بالكفر كفر. ومن ذلك تهنئتهم بما يسمى عيد الكريسماس أو عيد الفصح أو ما أشبه ذلك، فهذا لا يجوز إطلاقا، حتى وإن كانوا يهنئوننا بأعيادنا فإننا لا نهنئهم بأعيادنا. والفرق أن تهنئتهم إيانا بأعيادنا تهنئتهم بحق، وأن تهنئتنا إياهم بأعيادهم تهنئة بباطل.